السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين قناتي وقناتكم أم نايف متنوعة. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ان شاء الله ربي يلقاكم في احسن الاحوال. كما كتشوفوا فقت البنات مع الصباح مع الفجر، صليت الفجر الله يتقبل. الفجر دابا ولا 5:59. المهم صليت الفجر الله يتقبل. كنت غادي نخرج نقضي شغلاتي، نفطر ونخرج نقضي شغلاتي حيت دابا في المدارس دايرين اضراب، وقلت هذه فرصة باش غادي نخرج، لان ملي كتكون بنتي كتقرا ما كنقدرش، خصني نوجد الغدا وخصني نديها، خصني شي مرات كنجيبها، يعني كتكون عندي شوية، كيكون عندي الوقت مشارجي كيتراكموا عليا داكشي. المهم كنوريكم فلوس، لان ملي كنبغي نخرج كنحط كلشي في الطابله باش ما ننسى حتى حاجة. انا بعض المرات كنخرج كنهبط لتحت كنسى التليفون ولا كنسى هادي، المهم كنعاود نرجع. المهم اي حاجة كتخصني كنحطها فوق الطابله باش ملي كنكون خارجه صافي كنجمع داكشي كنحطو في صافي. على اي كما قلت لكم البنات، غادي نمشي l'assurance ديال الطوموبيل، غادي نمشي نخلص لبنتي ال centre، وغادي نمشي عندي contrôle ديال الطبيب ديال عيني، وغادي نمشي شنو اخر، l'assurance contrôle الطبيب، والله ما عقلت، l'opticien. غادي نمشي نشوف l'opticien واش صوبات لي نضاضري ولا مازال. ايوا شتي شحال من حاجة، وهادشي كلشي ماشي بلاصة وحده، جاو مفرقين كل واحد فين جا، والزحام يا ربي والصهد يا ربي كي غنديرو دابا. نمشي على رجلي راه الطوموبيل وخليها على الله. والله يا الطوموبيل نفعاني بزاف، اقسم لكم بالله البنات الا نفعاني الطوموبيل بزاف، اللهم لك الحمد. المهم شوف هاد الراحة النفسية، الانسان تيجلس وكيتصنت لعظامو ومهني مصداع من المشاكل، اللهم لك الحمد. هاد المشاكل اليومية عادي داكشي راه ما كنعتبروش مشاكل. هاد المشاكل هي كتعمري راسك بشي حاجة ما كتخصكش، شي حد كيجيب لك شي مشكل وكتعيي تعطي الخاطر وتتصنتي وفي راه داكشي عندك ما عندك فيه لا ناقة لا جمال. اللهم احسن اللي جر شي خشوه يتحرق بها، هادشي اللي كنقول انايا. يعني داكشي الانسان كيبقى يعيشك في شي مشاكل ديالك، انت راه ما عندك مشكل والو، الدنيا عندك هانيه، حياتك بخير، مقابله ولادك، مقابله دارك، مقابله ما كتعاني حتى بشي مشكل، عمرك تشكيتي بشي حاجة. شي حتى يبقى يجيب لك شي مشكل من الزنقة، شي مشكل ما يخصك كدا ما كدا، طرا ما طرا، طا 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 طا، كتعيشي الجحيم مع داك بنادم ولا ديك بنادمه، شي حاجة كاع ما كتخص بنادم. المهم الله يهدي ما خلق، هادشي اللي كاين. والله البنات الى الراحة نفسية، اقسم لكم بالله العلي العظيم. انا كنوض اللهم لك الحمد، كنوض نبقى نتصنت على راسي ونتصنت على عظيماتي وترتب اموري، تنقول شنو غندير اليوم شنو غندير غدا. لا غدا ما كنفكرش في غدا، كنفكر غير في الساعة اللي كاينه فيها انايا. اما الغدا كنخليها سبحان الله، لان كتقولي غندير غدا وغندير، والله العظيم شحال من حاجة كتقولي وسبحان الله حتى كتجيك اما فلان مريض كتمشي كتجري، فلان مات كتمشي، سبحان الله. غير الشهر هذا شحال ديال الناس ماتوا، اقسم بالله شحال الناس كنعرف ماتوا. وكيكون عندي شي شغل وغنمشي نقضيه حتى كنصدق هذا الجنازة، والله العظيم سبحان الله. الشهر 10 هو نيت فين توفات الوالدة الله يرحمها ويجعل مثواها الجنة يا ربي ويرحم اموات المسلمين اجمعين. ايوا هادشي اللي كاين البنات، ايوا هادشي اللي كاين. بغيت بعدا غير جالسة نصور ونهضر معكم شوية لان والله العظيم ما كاينين ناس متابعيني وحق الله العظيم. بحال كنتلاقاو بواحد خالي الله يذكرو بخير، تنتلاقاه تيقول لي راني كنشوفك، راني كنشوفك غادية الطوموبيل سايقه كيضحكني والله الا الله يحفظو خليه لوليداتو يا ربي. ايوا وكاينين الناس تابعينو كيعجبهم المحتوى ديالي، راه غير الكانه ما كايناش، ماشي الكانه يعني هادشي ديال التصوير. يا البنات ملي تتفرجوا في الفيديو ديروا لايكات، ديروا لايكات، راه like والله ما كنتخلصوا عليه، اقسم لكم بالله. راه غير باش يطلع الفيديوهات عند ناس اخرين يشوفوهم، راه هادشي اللي كاين. يلا شجعونا وديروا like وصافي يا البنات. دابا هنا غادي نوض صافي، بارك عليا راه مخي راه شعشع من اتاي، صافي شربت اتاي مزيان يلا ديروا like، تنقول لكم ديروا like الفيديو اللي تفرج لي وصلت لهنا. دابا هنا راني مشيت للطبيب، مشيت للطبيب هانتوما كتشوفوا، والحمد لله لقيت بعدا كاينه شوية الدنيا خاوية. صافي كنصور لكم هذا. ايوا المهم غادي نمشي نقضي الشغلات الاخرين كاملين اللي خاصيني، وغادي نمشي للدار. نمشي للدار ارتاح شوية وندير الغدا للدراري نتغداو، ومور الغدا عاوتاني باقي تابعني الشغلات الاخرين. انت هنايا راه انا مشيت l'assurance لقيتها خاوية بعدا الحمد لله، ما كاينش الناس بزاف. ايوا المهم ترتاحيت في الليل. انا مشيت نجيب بنتي من ال centre. عرفتي البنات راه ركبت وكنشوف البيبان واش مسدودين عليا، لان كصافي ديك الساعة راه 10 ديال الليل، تنشوف البيبان واش مسدودين عليا. وطاقة الموسيقى كانت موسيقى مع راساتي، وكنتسنى بنتي تهبط. راني كل مرة كندور تنشوف واش هبطات، لان باب ال centre عامر بالطوموبيلات، وكنجي انا في الدورة في الشارع وكنحبس حتى كتخرج هي عندي للشارع. ايوا صافي هنا راني جالسة كنتموسق مع راساتي، دايرين شي اغاني شعبيين يا البنات في الطوموبيل في الراديو. ايوا جالسة كنتموسق مع راساتي وانا شي في هذا العالم. خلقات الجو، خلقات السعادة غير بوحدي. ايوا واش غديري لما جيتي تفوجي على راسك؟ شنو غيفوج عليك كما قلت لكم؟ كاش يفوج عليك، راه غيجيب لك الهم والغم. هادشي اللي كاين. ايوا صافي عرفتوا شنو تابعني يا البنات؟ حيت جات بنتي قلت لها انا راه درت ال goûter صافي ما فيا ما ياكل، ولدي خلاص قال لي حتى هو راه كلا. جات بنتي قالت لك لا انا باغا ناكل فيا الجوع. قلت لها اش باغا تاكلي؟ قالت لك باغا ديري ليا مكرونه بالبيشاميل. ايوا قلت معليش يلا. مشيت للدار تقديت داكشي. انا هنايا البنات درت سلقت المكرونه وجدت هذيك la sauce اللي غادي ندير معاها مع الكفتة. انا تندير البيشاميل. ايوا واش غادي ندير؟ لا اله الا الله، ضروري ديري لهم الخاطر، راه مساكن حتى هما، راه شكون اللي عندهم غير انا. هادشي اللي كاين، الله يخليهم ليا والله يخليني ليهم. هادشي اللي كاين. صافي البنات هانتوما كتشوفوا وجدت لي البيشاميل، درت الفرشة الاولى ديال المقارونيه. ايوا ودرت الفرشة الثانية ديال la sauce، وهنايا درت خلاص هذا، ودرت وحكيت فوق منها الفرماج والموتزاريلا ودخلتها للفران. صافي.